السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالكم سارة. نتمنى تكونوا على خير نتوما تشاهدوا هذا الفيديو. دابا بسم الله غادي نصوب لكم واحد الوصفه ديال الكحه وضيق التنفس وبزاف ديالو السخانه والسعله. هاد الوصفه راه كل كيصوب كل واحد كيفاش كيدير الطريقه ديالو. انا غادي نوريكم الطريقه ديالي. هاد الوصفه راه دقه بطله ولكن يوميا. دابا انا تنصوبها يوميا. مثلا عندك غير شخص واحد مريض خص كلشي واش ديروا هاد الحامض. غادي ديري 3 الحامضات. انا باش ما نختصر الفيديو وحده هي قطعتها هنا هكا بلا قشره. وهذا الحامض ضروري راني علاش درت دايره هنا لحقاش تخويو عليه المطايب ضروري باش يتحيد منه داك الدواء. الا فيه شي دواء ضروري خويو عليه المطايب راه تيبدا يرخي داك باش هذوك التقيبات وداكشي تيكونوا عامرين كنحكوهم هكا مزيان. ها نتوما كي كتشوفوا لما كيكون ضروري تيطيح عليهم الماء هذا. دابا غادي نزيدوهم المطايب. ضروري ما ديروا المطايب للحامض. هاد الوصفه راها زوينه ما تنساوش. الله يرحم الوالدين لما بارطاجيوها للناس اللي عيانين والسخانه. ودابا نتوما كتشوفوا هاد الايام الواحد كلشي راه هو مريض حتى واحد ما راه هو صحيح كلشي اللي في الدار كيمرض. دابا غادي نقطعوا هاد الحامضه نتوما كي كتشوفوا. نحكوا شويه القشره هكذا. هذه الفائده في القشره هي اللي زوينه. نحكوا هاد الحامض راه زوين للسخانه والسعله. قبطله هادشي راه حنا مجرب كنقيلوا نديروا في هادشي دابا مع هاد الايام. شكوى الله يشافينا الله يشافينا ويشافيكم. هذا القارص او الليمون او الحامض راه هو رحمه الله. وصفه زوينه انا ديما تنديرها. ها نتوما شوفوا هاد القشيرات كيفاش دايرين. ها هو هادو فيهم الفائده. هادو هما الفيتامينات. هما هاد القشره هادي ديال الحامض. ها نتوما كتشوفوا كترجع كيكسكسو. هي هادي القشره هادي دابا لشخص واحد غادي نديرها وتيشربها. كي قلت لكم راه غادي ملي كنصوب هادشي كيشرب كل. كاينه هذيك الفوقاني ها هو حكيناه درناه هنايا. هانتوما كي كتشوفوا مع ديك الحامضه الاولى الليمونه الاولى غادي نزيدوا هاد الثانيه. واخا هاد سميتها الدخلاني ما تحيدوهش داك العظومه ما تحيدوهمش حتى هما كلشي صالح كلشي خدام ما تحيدوا حتى شي حاجه. هانتوما غادي نقطعوا رقيق مزيان بحال هكا. نقطعوه رقيق باش مولينكس طحنوا لنا رقيق. خصو يكون حنا غير علاش باش كلشي يتطحن. صدقوني هاد الوصفه راها مزيانه ومجرباها واي واحد طلعت له السخانه او السعله هاد الوصفه يديرها راها زوينه وزوينه بزاف. وبارطاجيوها الله يعطيكم السر. هي الاجر حنا كنديروا غير الاجر. راه كلشي مريض كلشي مدعدع. هانتوما كتشوفوا الليمون راه هو حنا دابا عندنا هاد الليمون هكا هذا اللي كاين حتى هو راه علين يكون خضر. هذا هو الليمون مع هاد الايام قليل الليمون والحامض. هانتوما رققتوه هكا كي كتشوفوا. حنا غادي نديروه هنا. هادي هنا 2 حامضات. هادي 2 ليمونات بالقشره ديالهم. وحده نقيتها وحكيتها. نتوما كي كتشوفوا هاد الطريقه واي طريقه دابا بنادم راه هي زوينه اي طريقه. المهم دابا ان شاء الله زيت واحد 10 ديال يكونوا 10 ولا اكثر. المهم ثمن نص معلقه غادي لشخص واحد. ولا كنتو غادي كل واحد عطاوه نص الراس ديال المعلقه. وهذا الكاس اي واحد يشرب كاس في النهار. الا كان تيسعل كاس في النهار عطيه لاي واحد في الدار. الا الدراري الصغار ما كنعرفوا ولكن الكبار عطيهم كاس. المهم تنحيدوا لهم هذا الرويس هذا. هانتوما انا ما عنديش موجود دابا. هما اللي عنده مدقوق. المهم انا ما تندقوش باش تبقى فيه ما تندقوش باش تيبقى فريش. هانتوما كي قلت لكم بحال هكا. ها هو هذا المسمار كلشي تبارك الله مع المعلقه ديال العسل النحل يكون عسل حر. وهذا يشرب الواحد قبل الفطور قبل الفطور نستعملوا المريض. كي قلت لكم وحنا واخا ما مرضش تنشربوا بحال تنديروا احتياط. دابا غادي نعطيه هذا الخليط للمريض باذن الله غادي يتشافى وتعافى. وتنتمنى تبارطاجيو هاد الوصفه باش اي واحد مريض في سبيل الله بارطاجيو. هذا هو الدواء ديال السعله وديال اي حاجه. والسخانه في المصارن هو هذه هي الوصفه اللي داروا. وكنتمنى تبارطاجيوها مع صحابكم وحبابكم والناس اللي عزيز عليكم. وتنتمنى الله يشافينا ويشافيكم ويشافي الجميع ويرفد علينا ربي المرض ويرفد علينا هاد البلاء.
والسلام عليكم ورحمه الله.